Bon، السلام عليكم. اليوم راهي جاتني البرية تاع جوجل. Bon، قارعتها au moins واحد 2 mois، 2 mois et demi باش جاتني هادي. جاوني زوج parce que انا demandé deux codes، جاو في زوج، les deux Google AdSense. من الماريكان تجيك، وحنا هنايا دير ورقة في l'Algérie، مش عارف شت يرسولك برية غير هنا من الوهران للعيون، تقعد 6 mois ولا ما تجيش كاع اصلا. هذا هو. يقولوا باللي Google AdSense ما ترسلش. عين الترك، عين الترك وهران. هاي لا جات. كي غادي ندير نحلها؟ انا ما نجمش. غادي نقطع ونعاود نوليك. لا، ها ال code secret Google AdSense باش تولي تدي الارباح تاوعك من اليوتيوب. هذه يكونوا غير ما يحبسوهاش في بلادنا ثاني، parce que ال Western Union قال لك ما مشي يتعاملوا به في بلادنا، صاي غادي يحبسوه في هذا الدفتر الشروط 2018. هم غير يحبسوه، بقات غير هذه مانيش عارف كيفاه نساوها. راني نفكركم بها باش تحبسوها. دير هاد الكود اللي راه هنا، ديرة هنا و valider.